على سيد الأنبياء والمرسلين محمد بن عبد الله الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. قال تعالى: سبحان الذي أسرى بعبده ليلا من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى الذي باركنا حوله لنريه من آياتنا إنه هو السميع البصير. أيها الإخوة والسادة، بهذه المناسبة السارة حديثي معكم اليوم فلسطين معدن الأنبياء ومدفنهم. إخوتي في الله، الحقيقة الكبرى والقضية العظمى التي ينبغي أن ترسخ في عقول وأذهان وقلوب بل وتفكير المسلمين، والتي لا ينبغي التهاون فيها أو إغفالها والذهول عنها تحت أي ظرف، أن أرض المقدسة الطيبة المباركة هي قضية أمة بالكامل، لأنها مرتبطة ارتباطا وثيقا برسالة السماء في بداية الزمان ووسطه وآخره، كما أخرج البخاري ومسلم من حديث أبي ذر رضي الله عنه عندما سأل النبي عليه الصلاة والسلام: يا رسول الله، أي مسجد وزع في الأرض أول؟ قال: المسجد الحرام. قال: ثم أي؟ قال: المسجد الأقصى. إخواني، في ذلك إشارة إلى أن الأرض المقدسة المباركة ارتبطت ارتباطا قويا برسالة السماء في بداية الزمان، ثم تتابع أنبياء الله عليهم الصلاة والسلام بواجب الدعوة إلى الله تبارك وتعالى على هذه الأرض. وعلى تلك الأرض المباركة المقدسة أقام داود عليه الصلاة والسلام خلافة إسلامية على منهاج النبوة ومملكة على التوحيد، وكانت عاصمتها بيت المقدس. وبيت المقدس ما فيه شبر إلا وقد صلى عليه نبي مرسل أو قام عليه مقرب. إخوتي في الله، فلماذا لا تكون تلك الأرض المباركة المقدسة قضية أمة وفيها مسرى نبينا صلى الله عليه وسلم، وصلى فيها نبينا عليه الصلاة والسلام إماما بجميع الأنبياء، وهي مهبة الأنبياء ومعدنهم وقبورهم فيها. وفلسطين هي ملجأ ومأوى ومهجر الأنبياء الذين أوذوا واضطهدوا من أقوامهم، فقد هاجر إليها أبو الأنبياء إبراهيم عليه الصلاة والسلام، ونبي الله لوط من العراق، وكذلك هاجر موسى إليها من مصر. وفيها يحسم الصراع مع الباطل ويقتل المسيح الدجال، وهي أرض المحشر والمنشر. لكن يا إخواني، الأرض المقدسة وبلدها العريق احتلتها إسرائيل غاشمة ظالمة، إنها تبذل قصارى جهودها لهتك التقدس من المسجد الأقصى، وإنها تعكف على هتك أعراض النساء، وعملا بخباثتها التاريخية المشهورة التي ناداهم بها القرآن الكريم فقال: كونوا قردة خاسئين. يا إخواني، الأرض المقدسة تناديكم بأرفع صوتها بل بأجهل صوتها، فيقول: أين العلماء الغيوظون؟ أين الشبان المسلمون؟ أين حارس الحرم المقدس؟ أين الأصحاب المحمديون؟ أين متبعو صلاح الدين الأيوبي الذين جاهدوا مجاهدة عظيمة، الذين ضحوا نفوسهم الغالية، الذين يتموا أولادهم وأرملوا نساءهم، الذين ثبتوا ولم يتزلزلوا، الذين تحرروا عن المادية وبلائها وزخارفها وخداعها ولم يتأثروا بزينتها وبريقها، الذين ولدوا لمقصد عظيم وهدف نبيل، وهو إعلاء كلمة الله شرقا وغربا ونشر الدين من أقصى العالم إلى أقصاه. فيا إخواني، أنتم أخلاف هذه الجماعة الباهظة، أنتم وارث الأسلاف الغيورين الذين أقض مضاجعهم وهن الشريعة وشعائرها، فكيف تشاهدون يا إخواني؟ فكيف تشاهدون هذه الإهانات بأعين رؤوسكم وتنامون نوما سباتا، نوما عميقا، ولا تتدفق فيكم الحماس والغيظة؟ يا إخواني،
هكذا تنامون وتتكاسلون، هكذا تغافلون وتعرضون، فيمكن أن يهاجمكم العدو تباعا ومسلسلا بلادكم الإسلامية واحدة بعد واحدة ونوبة بعد نوبة. يا إخواني ويا أيها الملوك والرؤساء للعالم الإسلامي، قوموا من سباتكم العميق